السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف فوتوا هاد الايام؟ رجعتوا للروتينات، ولفتوا شوية الفطور. كنتمنى النهار يكون بخير وعلى خير عليكم وتكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم هاد النهار ديالي كيفاش غادي يدوز. راه حنا غاديين عند عجوجتي اليوم الجمعة، وجمعتنا كاملين ناكلوا الكسكس عندها. ايوا صافي ورحنا غاديين. المهم ديت لها شوية حقها ديال الكاطو ديال العيد. المهم غادي نمشيو عندها وغادي نبارطاجي لكم النهار كامل ديالنا كيفاش غادي يدوز. خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. وهنا اخواتي من بعد ما وصلنا لقيتها سالات، حيت مشيت شوية متعطلة صراحة، مشيت لك جوايه 12 هكا 12:30 الوحدة، لقيتها سالات مع الكسكس المرقه وكل شيء. ما كتبش في هذا الفيديو نبارطاجي معكم المقادير حيت ما كنتش عواله صراحة انني غادي نصور، ولكن قلت علاش لا، بما انني غادية نفيلمي لكم هكا الاجواء كيفاش كندوزوها هنا في اوروبا. واخا يعني كنكونوا هكا كنجمعوا يعني في ال week-end في الجمعة وهذا باش ناكلوا كسكس، كنديروا دوك الاجواء العائلية. وتبارك الله ما شاء الله هذا الطعام او هاد الكسكسو جا رائع، جا زين بنين. واش غادي نقول لكم، تقولوا طيب في البلاد. راه بزاف اللي كيغلطوا كيقول لك راه الماكلة في اوروبا ماشي بنينه، فوالله الا راه بحال انا كتجيني زعما ما نعرف. المهم انا كتجيني بحال راه بحال اللي تقولوا هذا الكسكسو طايب في المغرب باللحم ديال المغرب بالخضره ديال المغرب، راه جا بنين. وتبارك الله ما شاء الله عجوتي زعما صراحة عندها بعض الاطباق اللي كتصرعهم، يعني كيجيو رائعين بحال الكسكسو، هي كلشي كيجي هازين بحال الكسكسو والحريره والمسمن والدجاج، فعندها الحكمة فيهم في يديها. ان شاء الله غادي نقولها تبارطاجي معكم شي فيديوهات هكا. ولي شهيتها كنطلب منها السماح اذا شي وحده كتوحم ولا حامله تسمح لنا على شهيتك اختي. وصافي هنا هذا هو الغدا ديالنا، صراحة جا زوين هاد الكسكسو والله العظيم الا جا رائع. راه دوكا كندير لكم مونتاج وتشهيت عاود ناكله. رافقنا هكا باللبن limonade العصير، المهم كل واحد وشنو كيبغي، ولكن كيبقى صراحة الطعام اولا كسكسو ضروري يترافق باللبن. انا بالنسبة ليا صراحة كيعجبني باللبن. وغادي ندير لكم بعد شوفوا تبارك الله من بعد كردينا الطبسي. صافي كملناه مع جبنين. ومن بعد ما ارتاحينا صراحة هي كانت موجده هاد المسمن كاع قبل ما نجيو، يعني قبل كاع في الصباح، وانا تلاهيت بالشياخه والهضره ولقيتها قربت تكمل كاع التوراق. كنت صراحة باغية نبارطاجيه معكم، قربت كاع تكمل عاد تفكرت خصني نصور. ما راكم عارفين كنكونوا هكا مجموعين يعني كنسى التصوير. صافي وانا من بعد ما طيب بقات طيبوا صراحة المسمن ديالها كيجي زوين، كيجي هشيش وبنين. هنا درتو لنا المهم مرقاتو بالزبده وزيت الزيتون. وراكم عارفين ملي كنكون هكا الانسان يكون مجموع و surtout مع ولدي كيبوجي بزاف، alors كنبقى حاضيه معاه. ما صورتش يعني من كانت تورقو، هي كانت عجناتو قالت لي راني عجنتو الصباح وخلاتو يرتاح حتى لديك العشية هكا تقربنا نحطو زعما نديرو اتاي عندنا طيباتو. على داكشي ما زعما صورت لكمش الطريقة، mais هاد المرة ما غاديش تفلت لي، هاد المرة غادي نبارطاجي معكم الطريقة تقريبا نفس الطريقة اللي كنديرها. المهم غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله. هاد المرة الا مشيت عندها كانت دايرة المسمن غادي نقولها نصورو معاك. ايوا صافي اخواتي جا مسمن زوين. ولا شي وحده كتوحم وكتشهى تسمح لنا صراحة بغيت نبارطاجي معكم غير نهاري كيفاش داز، زعما باش ما نغبرش على اليوتيوب. وصافي فين مشيت وكيفاش دوزت نهاري. وصافي من بعد غادي نبارطاجي معكم الطاولة نتاع ال goûter. المهم هنا حطينا المسمن، مكسرات، التمر، الكاطو حاضر واتاي. هذا هو ال goûter ديالنا. وهنا غادي هذا نهار اخر كملت لكم الفيديو. نهار اخر مشيت للاكسيون تاع تغناط. بالنسبة للاخوات اللي غادي يسولوني فين جاية، راه جاية في تغناط في واحد بحال هكا جاية. المهم غيديروا اكسيون تغناط في جوجل. بالنسبة للاخوات اللي كيبغيو l'adresse غادي تخرج لكم. لقيت فيها كشي حاجة، راكم عارفين نهار السبت كيكون كلشي عامر. صورت معكم غير بعض هكا الحاجات اللي بانوا لي جدادين. السلام عليكم، هذا نهار اخر. اليوم غادي خرجت هنايا، المهم خاصني شي حوايج في اكسيون، الا كاين شي جديد غادي نبارطاجيه معكم. خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. كيف ديما ما تنساوش les likes و les partages مع الاحباب والاصدقاء. واش نقول مغيوت وبارطاجيو ولايكيو la vidéo. Ah oui. ولايكيو la vidéo. Merci. Merci. اخواتي اول حاجة شفتها هنايا هما تاع la cuisine les coussins هاد coussins بحال هاد الشكل، يعني هادوك 5 اورو. كاين هادو تاع السناصه بغيتو. جايبين هادشي نتاع البحر، صافي بداو يدخلوا تاع pique-nique. جايبين la crème solaire. Attends غيت الفوندام مدخلين هادو في ال doré، هما جايبينهم. لا كاين راهم لداخل، هما حنا محطوطين كاش كاع اللي يديهم. كان واحد الوقيته مقطوعين هادشي اللي جاي. هنايا جابو هادو صراحة انا ما عجبونيش بزاف، واخا في doré هكا يجيو حتى بالشوكولا، يجيو زوينين بحال هادو. هادو تقريبا بحال ديال سيناهو. Attends انا عجبني بحال هكا زعما كون كانوا simples زوينين صراحة هكا. جابوا هذا الموديل الجديد هذا، هذا راه حطوا راه قصير هنا. شوفوا هادو اللي كانوا قدام عراضين، هذا القصير، هادو جدادين. كاين تاع انو 3.99 وكاين تاع 2.99. لاحظتوا راه كاين واحد الفرق بين هذا وهذا. غادي نحاول نجبد لكم واحد اللي كانوا قدامين، راه يمكن حتى في الدورة نشوف كاين الفرق. غادي نشوف خواتي هادو اللي كانوا نهار الاول كانوا هكا وكانوا simples، انا عندي من simple هكا. وكاين هادو، شوفوا هادو جايين بحال هنا bombés، هادو جايين بحال دوك اللي بحال les bonbonnières اللي كانوا بالمغاطي ديالهم، جايين نفس المود. شيف هذا يبان لي شوية يمكن شوية كبار صباح. شوف هادو فيهم 27 6 سنتيم، هادو 27 6. يا خويا نفس العبارات، غير هنا هذا عراض، هذا جاي بحال اللي مبوق. كاين واحد راه باين لي فرق، voilà هذا مع هذا باين الفرق الصراحة. Mais هذا جاي يعطي واحد le charme زوين. المهم دخلوا عاود هادو الشكل اخر، هذا مغاير انا عندي بحالها ولكن مقسومة هنايا، عندي جوج تاع les tiroirs. المهم حتى هادو زوينين هكا، هادو اللي ما تمشاو لهمش كاع، هادو ما مشاو يدخلوا فيهم حتى هكا. 14 اورو دي هادي 15 اورو كدير، mais ما تمشاو لهمش. كاين حتى هادو خواتي، هذه زوينة، هذه يلاه الجديد ديال اكسيون صراحة ما عمرني شفتها، زوينة هذه تتعلق في الباب ولا في دخله الدار. الثمن ديالها 7.79 اورو. كاين ثمن في ال noir، mais علاش هنايا دايرين لها 4 اورو ولا دايرين لها 7، ماشي هي سلوتر. لا دير 4 اورو، ها هي دير سلوتر اللي كاين مكتوبة فيها غير ما métal gold وزبارت 4.49. صراحة زوينة. انا باغي نبدل الدخلة ديال الدار، غادي نجي ندي وحده من هادي. ها زوينة كتعلقوا فيها السوارات. الموديل ديالها كيفاش غتلقاوها في بلاصة نتاع les miroirs، ها les miroirs هادو. Voilà les carrés. هادو زوينين صراحة. وهادو اللي كيسولوا عليهم راهم كاينين. هادي فيها 50، كاين تاع 50 وكاين الكبيرة ديالها. هذه 50، مازال ما جابوش 54 على ما اظن. المهم ها هي في ال doré كاينه، شوفوا في ال gold راهم جابوهم. شوفوا هادو كاملين doré، هادو noir. شنو رجعوهم 10 اورو هنايا، 10 اورو. كانوا يديروا شي 9 8 اورو هكاك. كل مرة كيزيدوا، راه كل مرة كيزيدوا الصوالح في Action. Allez viens. Viens غايت. اللي شفتهم يلاه دابا جايين هكا بماطع. شوف لمحه زوينين، الثمن ديالهم مانيش عارف شحال هذا. وكاين هادو تا هادو زوينين، هادو راه كيديروا فيهم بحال flan ولا صراحة رائعين. والحاجة اللي عجبتني هي هادي، دخلوها ب5 اورو تقريبا. شوف هادي رائعة، بحال نتاع اللي كتباع في les Turcs. البنات هما هادو 2 اورو، هادي 5 اورو، 4.95. كذلك هادو العطريه صراحة زوينين، هادو فيهم l'étiquette واجدين. وكاين هاد les petits راه غيوت، هادي صراحة 79 سنت 100. Voilà هادي 79 وهادي اورو 39. وكاين هادو يلا ماما attends غير هادشي اللي كاين هنايا. كاين هاد الكيسان 4 اورو، فيها 4 تقريبا اورو الواحد. غادي نحل معاكم واحد باش دايرين. هادو راه كريستال قيلو والله غير faux cristal، ما عرفت راه ماشي كريستال، ماشي بحال تاع دوك اللي كانوا تاع اتاي. هادوك تاع لاتاي اللي كانوا يتباعوا هنا في اكسيون راه كانوا نيشان كريستال. غنشوفو واش دخلوا لي lave-vaisselle باش ناخذ منهم ولا ما ناخذش. حتى هادو بحال الشكل ديال ايكيا، راه حتى هما زوينين، داير لهم 89 سنت، ما كاين غير 3 ما بقاو لهمش. هادو تبان لي هنا مقطعه، ما باليش واش يدخلوا la machine ولا لا، حيت لا ما كانوش يدخلوا la machine ما غاديش ناخذهم، انا بغيتهم الاستعمال اليومي. كاين هاد القراعي هكا ديال الزاج، المهم راه مدخلين صراحة بزاف الاشياء. شو دخلتها هادو كبارين راح زوينين، وبزاف الحوايج ناقصين هكا. دابا انا اليوم جيت العشية ما كانش حاجة كثيرة. هنايا شوفوا مدخلين هاد الشبيكات في الالوان. شوفوا صراحة مدخلين في الالوان. Déjà خديت من هادو تقولي زوينين، هادو خديت منهم زوينين تاع les sous-tasses، هادو اللي تحطوهم وتحطوا على عليهم الكيسان. وهادو تا هما عجبوني تاع البامبو، هكا زوينين، يجي واحد فوق واحد. وراه كيتمشى بحال tiroir. Oui والله الا مزيان، هذا مزيان صراحة. شنو كاين؟ Oui خصنا ناخذ من هذا غيت. هذا كان عندي déjà بحال هذا باش هرسني، وندي هذا صافي. واو يلا غيت. هادي كاع الحاجات اللي عندهم علاقة بهذا البامبو هكا الخشب. كاين هادو غير صغيورين هكا، هادو تاع المعالق فراشات، حتى هادو زوينين الخشب. انا ديت هذا حيت راني باغي ندي واحد اخر، شفتو عند في انستغرام، شفتو عند les magasins turcs، غادي نشوف بحال اكسس وداكشي. هادو عاوتاني ما يبيعوا بالوحدة، شفتو زوينين. ايه تجيبي واحد شي حاجة وما ديريه partout، كيديروا 2.79 صراحة. هادو دابا يجيو حتى كتقلعوا لهم هاد السنيسلات في وكالة التقديم، يجيو زوينين. فين نمشيو؟ اخواتي هما دخلوا هادو رجعوهم تاع العطريه، هادو صراحة غزالين زوينين، هما كاينين هنايا voilà، راهم غير 99. وهنا اخواتي غادي نكون وصلت نهاية هذا la vidéo. بالنسبة les achats اولا المشتريات فما خديت شي حاجة كثيرة، داكشي ما بارطاجيتهاش معكم في هذا la vidéo. ديت غير واحد le produit تاع anticalcaire، des plastiques و des jouets pour les enfants، وايضا خديت واحد هذاك تاع les serviettes وصافي. كنتمنى تبارطاجيو la vidéo، تلايكيو، تخليو واحد commentaire زوين، علاش لا. بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، الى اللقاء.